هذا حرفيا اسوأ كرتون بمر علي. كمية الاغلاط الموجودة فيه مش طبيعية. يعني انا حاولت اني الاقي شيء صح ما لقيت. شو قصة هذا الكرتون باختصار؟ ليش ممكن هيك كرتون ينعرض لاطفال مشان يشاهدوه؟ كل هذا الكلام رح نعرفه بهذا الفيديو. السلام عليكم، معكم رويف ومقطع جديد. رمضان كريم علينا وعليكم، وان شاء الله توقف الحرب ببلدتنا العزيزة ويعيش رمضان زي العسل. صليت وقريت ورد القرآن تبعك؟ تفضل معنا، اما اذا لا شو قاعد بتسوي هون؟ كمل الواجب عليك وتعال استمتع. بسم الله نبدأ. لما كنت صغير زي كل الأطفال أتفرج على سبيستون وكارتون نتورك بالساعات، فبيوم من الأيام مرق فيديو على أبي بيحكي عن كارتون نتورك وإنها منصة زفت وبتعرض أشياء ماسونية ومع إثباتات وكذا. يعني هاي الفيديوهات اللي كانت تمر علينا وإحنا صغار، 5 أشياء تثبت أن كريستيانو هندي ويعبد الحمام مدري إيش. فوقت عصب أبوه، شو هذا الزفت اللي عم يتفرجوا عليه أولادي؟ وما عاد خلينا نتفرج عليها أبدا. للصراحة ما كنتش فاهم شيء، أنا صغير أنا مش الله، وأنا بحكي عن هاي الأشياء اللي كانت منتشرة ب 2013 2014 تقريبا. ولكن هذا الكرتون منتشر حاليا واحنا شفنا كل الخبصات اللي صارت بالعالم. طفت الكهرباء فهي طفت، انا ما دخلني. مجرد الفيديو التجريبي جاب اكثر من 100 مليون مشاهدة. انت متخيل كيف اصلا قدر ينتشر بهي السرعة الفائقة؟ فخليني احكي لكم قصته ببساطة مشان تعرفوا ليش هذا الكرتون خطير. بدأت قصة المسلسل بإظهار الشيطان على أنه من الملائكة وشخص حالم، ولكنه مظلوم ومكروه بالمجتمع. يعني ببين لك قديش أنه الشيطان شخص بريء، وهذا طلع بعدة أعمال تانية. نقدر نقول إنها فكرة بروج للغرب عكس الفكرة الرائجة، واللي هي أنه الشيطان بيدل على الشر. وهون بدأنا ندخل بالشركيات. بعدين قامت الملائكة بخلق البشر وخلقت آدم من تراب وأنثى اسمها ليليف، استغفر الله العظيم. ولكن ليليف ما قدرت تتفق مع آدم، ويعني أفكاره زفت، وهي امرأة مستقلة ومدري ايش، شغل نسويات مالنا فيه، وانفصلت عنه وقعدت لحالها. بعدين مين بيجي؟ اهلك الناس سلبيين. لا بمزح بعدين بيلتقى الشيطان معه، بتتفق افكارهم وخلص بيحبوا بعض وبيتزوجوا وبيعيشوا حياة حلوة. تنخلق حواء واللي هي زوجة ادم، بيروحوا لعندها هدول الخبيثين وبيبثوا فيها افكارهم الدنيئة، وانه انت مستقلة وانت حرة. بقدموا لها تفاحة بتعطيها افكار او شيء من هذا. بصير في ايرور بالعالم وبيخرب. تكتشف الملائكة هذا الشيء وبتعصب، وبعدين بتبعت الشيطان وليليف لجهنم وبئس المصير. طبعا مصدر هاي القصة من الكيس، يعني هاي مش القصة الاصلية اللي صارت واللي احنا بنعرفها. هاي القصة مأخوذة من كتاب التوراة المحرف اكيد، وللي ما بيعرف كتاب التوراة فهو كتاب اليهود. وهي الكتب تحرفت مع الزمان، التوراة والانجيل، ولكن القرآن محفوظ بدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. منكمل. فبعدين بتصير الملائكة ترسل البشر المذنبون للجحيم مشان يتعذبوا بهذا المكان. بصير في عندهم دورة سنوية او كل 6 شهور بتنزل ملائكة على الجحيم، بتقشر لك كم واحد وبترجع، يعني بتقتلهم. واللي صار مع لوسيفر وليليف انهم جابوا بنت واللي هي بطلة هذا الكرتون، وهدفها انها تسوي فندق بحيث تطهر هدول البشر المذنبون وترسلهم للنعيم مرة اخرى مشان تحميهم. منطق ابو كلب صراحة. الشيطان هو الشخص المسكين والملائكة هن الناس باشكال بشعة وهن المسيطرين والظالمين. هاي الكاتبة اللي الله لا يوفقه عكست المنطق تماما. هيك مسكت المختبعة حطته باكبر سطل زبالة بالتاريخ، بدأت تكتب هاي القصة. مش بس هيك، يعني يا ليت هي وقفت على هون. فوق كل هاي الشركيات واللي استغفر الله احنا ما بنآمن فيها لسه ما خلصت. انت متخيل؟ خلت البطلة تبعت الكرتون ورفيقتها الوان. نعم لا تستغرب. برضه رفيقهم هذا اللي طوله برج ايفل ممثل قليل ادب والعياذ بالله، ويعني كلمات ما بصير نقولها واحنا برمضان او بغير رمضان. والمذيع اللي هون متحول من ذكر لأنثى. لا يعني الله يسعدك بجد، شو خليتي شي زفت اكتر من هيك. وكل هذا انعرض وموجود على اليوتيوب والموضوع عادي جدا. اما اني اعبر عن رأيي بشكل جدا بسيط عن اللي بيصير بفلسطين، لا ببلعوني سترايك وبحذفوا الفيديو وبوقفوا الربح وشو لسه كمان. ايه القرف ده يا جدعان، في ايه؟ فبهيك بنكون عرفنا قديش انه قصة هذا الكرتون سيئة لأبعد الحدود. وللأسف صح انه مكتوب هذا الكرتون للكبار وهو اصلا ما بيصلح لا للكبار ولا لصغار. محلانه وعم اضيع وقتي وانا قاعد عم اشوف اشراك والعياذ بالله. هتدخل بالحرمة، انه انت حرام تتابع هالشي. ما فيك تقنعني انه 100 مليون مشاهدة كلهم كبار ما شاء الله، ما هو اغلب الموجودين صغار بهاي المنصة. فيا حققوا الغاية اللي بدهم يوصلوها، واللي هي انه تنشاف من الاطفال، غسل مخهم، وخاصة انه نحاكوها بالرسومات لانه هذا بيجذبهم اكثر. ولكن الغريب مش هون، الغريب انه في ناس قاعدة بتترجم هذا الكرتون وبتنزل ملخصات وحكي فاضي. انه انت شو فائدتك بالحياة هاي؟ شو عاملة فيك الحياة لحتى وصلت معك انك تترجم هيك شيء؟ فبتمنى من الشغالين على هذا الشيء انهم يوقفوا. مو ضروري هذا ينتشر عند العرب، ما انه شيء مفيد وواو. بتمنى من الجميع انه ينتبه على الاولاد الصغار الموجودين، سواء انت اللي بتشوف هذا الفيديو ولد صغير، فهذا الشيء مش مناسب ابدا الك ولا حتى الي
ولا لحدا ابدا، مش شغله لازم نتساهل فيها، هذا ممكن يغير الفكر الموجود عند الطفل كامل. الموضوع كتير خطير. وبس والله هيك نخلص الفيديو، اتمنى انكم ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناه، واشوفكم فيديو جاي. مع السلامه.